يروح يرفد. هذا هو المبدا، هذا هو ال principe تاعهم. تما نلعب نميل كاع l'équipe، نميل كاع l'adverse باش نلعب في جهة حكيمي ونطلع وندير ال centre كاش ما. بصح ماشي هذيك يا خو، داروا ماركيتو. كاين des joueurs ملاح techniquement، بصح ال IQ تاعهم تاع اللعب، l'intelligence de jeu، كيفاش يشوف اللعبة عادي. على بها محرز تما يبقى في محرز parmi هاد les joueurs. بصح كاين des joueurs اللي يلعب براسو قبل ما يلعب برجليه، malgré رجليه techniquement مليح، بصح يلعب براسو قبل ما يلعب برجليه. l'action تاع ال deuxième but تدرس يا خو، جا خارج عليه l'axial هذاك، راح لي راح حال ولا جا خارج عليه، دار له بيدو هكذا ما تلعب ليش، لعب مليح. علاه في ميشكم دار له يدو ما تلعب ليش لعب مليح؟ دار له يدو ما تلعب ليش لعب مليح، خاطر défenseur تاع الكاب تاع الهايتي كان قريب ليه. لو كان يلعبوا في الجهة اللي مليك، ال placement تاع ال défenseur تاع هايتي يتبدل. لو كان اللعبة تبدل في الجهة اللي مليك، ال placement تاع l'arrière تاع هايتي ولا تاع l'ailier تاع هايتي اللي كان طالع على حكيمي يدخل للوسط. تسمى كان يحوس على l'angle، كان يحوس يتوشيها في l'espace ماشي في رجلو. على بلي كي تلعب من هيك الاخر يدخل يدي شوية espace ومن بعد يديها في l'espace هذاك. تسمى خمم مين يشدها ماشي يشدها، ماشي سهلة غير ماشي سهلة. ما محرز عنده هذه، rares les joueurs اللي عندهم هاد l'intelligence يا خو. راك تلعب تخمم انت la balle وين تديها، ما تخممش. كاين بزاف des joueurs اللي يحوسوا عليها في رجلهم، شغل مزروب باش يدي la balle، مزروب باش يستقبل الكره. بصح باش تلقى لاعب يخمم في المكان اللي يحب يستلم فيه الكره قبل ما يستلم الكره كاع، بالون عند صاحبه ويخمم وين لازم نحكمها، او يخمم نحكمها انا لو كان نحكمها في angle وين جاتني في رجلي والسيدة وجاي عندي، l'angle هذا ما يساعدنيش، خاطش يخرج عندي هنا نطيحو 50-50 ولا نطيحو بالعكس هو يطيح favori عليا. بصح كي نكونوا انا وياه نجرو و la balle في espace، هنا بدلو l'angle، هاد l'angle ولا هاد الزاويه انا تمد لي افضلية. كرة القدم الحديثة مبنية على هذه. علاش مبنية؟ على توظيف، مبنية على يحوس على الزاوية اللي تسمح له باش ينطلق في l'espace، اللي تسمح له باش يديها في l'espace، كيما دار كريستيانو بارك الله فيك، كيما دار كريستيانو. ماشي الناس كاع ما عطيت لهم هذه. قبل ما يشد بالون خمم بلي لازم ن utiliser la vitesse تاعي باش نشد بالون في مكان افضل. وقت الركراكي احسن ديما هو الصح يا خو. اللي manque لي ما من الخنوس اللي يقول لي خنوس كان مليح، ها بصح اللي manque لي هو يا خو. هو افضل لاعب في المباراة اليوم و de loin بعيد بعيد بعيد، même اللعبة كاع كانت تلعب عليه، هما كانوا يعزلوا اللعب باش يكون هو في ال un v un. كان مليح. حمزة العزيز علاش طاحوا مع la Hollande deuxième tour؟ شكون قال لكم la Hollande؟ ولا غير صح طاحوا مع la Hollande deuxième tour. والله ما لا. شوف عندك ال groupe هذا، bon ال groupe هذا déjà هادي مليحة لينا حنا، troisième تا 3 points عنده moins 3. تما انت كي تخسر انت عندك شحال عندك دوكا؟ عندك moins 2، moins 2 تخسر 1-0 لازم ما تخسرش الماتش الجاي، لازم ما تخسرش يا moins 2 تخسر 1-0 تولي moins 3. تجيب ربي يروحوا الفارق الاهداف، انت فارق الاهداف راك رابح فايت l'Écosse، تماك ضربت l'Écosse الحسيبه راه moins 3 لا l'Écosse وانت راك moins 2 بصح سجلنا اكثر. تما هكا لازم تخسر 2-0 باش تفوتك l'Écosse. هاي انت خسارة 1-0 راك قبل l'Écosse. ال groupe اللي قبل هذا، ال groupe اللي قبل هذا البوسنة راحوا بربعه، لازم دير match nul. مازال l'Écosse ولا غير مازال هي اللي قبل هذا البوسنة راحوا بربعه. علاه هاك تقول لي la Hollande هكذا؟ ال groupe هذا تاع المروك مع من يطيحوا يا خو؟ عطونا معلومة مؤكده، مع من يطيحوا هكا؟ علاش هاك تقول لي la Hollande؟ هي normalement ال groupe هذا ال groupe تاع المروك اللي فيها، اللي نشوف فيه هنايا، normalement يطيحوا مع la Suisse، مع هولندا. هاي مخلطه يا Coupe du monde هذه، ماشي la Suisse. تما راح نشوفوا بريزيل Japon. la Hollande ولا Japon؟ في خو في زوج ماشي ساهلين، اقسم بالله غير في زوج ماشي ساهلين. تما راح نشوفوا بريزيل Japon. او ماتش واعر. La Suisse باش تشوف بلي تكلاسا deuxième ولا troisième، c'est كيف كيف يا خو. على prochain tour هي طيح مع la Hollande وما طيحش مع Japon، نقول لكم. ولا غير طيح مع la Hollande وما طيحش مع Japon. انا Japon نشوفهم فريق مرعب. اكو سير راني نحوس ما بزاف ناس راهم يشوفوا لو كان طيح مع la Hollande خير. بزاف ناس يشوف هكذا. la Hollande عندهم قوة بدنية كبيرة، les joueurs تاعهم طوال، الجودة الفردية نقولوا مليحة. انا لو كان تسقسيني انا préférer la Hollande. انا Japon شفتهم مع تونس وشفتهم مع la Hollande. يا خو Japon الى خسرت ballon déchet اللي كان عندك اليوم، يا حتى ماتش ما ساهل، حتى ماتش ما ساهل في زوج حتلعب مع بصح Japon déchet اللي كان عند المروك اليوم، تخسر بالون وكذا ويروحوا لك وتخلي مساحة موراك. يا خو اخطر منتخب في التحولات، باقي ال joueurs تاعهم كيفاش ما تشوفهمش كيفاش يبداو يلعبوا، ما يلعبوش على l'arrière. اقسم بالله العلي العظيم غير منتخب يا خو شغل تريسيتي. تريسيت نينجا ما يحبسوش، يلعبوا 3 4 2 1 وتخسر بالون كيفاش يبداو يبرميتيو play 2. قسما بالله غير play 2. كونامي صح، كونامي هذاك المنتخب. وكي راطيو ballon le pressing تاعهم مزعج. هي même la Hollande، حتى même la Hollande واعرة كاس العالم. حتى ما باش تشوف بلي مين داك تكاليفيا deuxième ودير هاد ال rendement كاع capable نتاعك تمشي لك طيح مع capable طيح مع la Suisse، capable تمشي لك تلقى روحك في مواجهة المنتخب السويسري يتبدل كلش يا خو. ال football ما كاش ثوابت في كرة القدم، ما كاش ثوابت يا خو. ماشي هولندا ضعيفة، يقول لك اليابان أخطر، اليابان أخطر، اليابان أخطر في التحولات تاعهم ماشي عاديين، اليابان أخطر في سرعة اللعب ماشي عاديين، اليابان أخطر في الضغط تاعهم ماشي عاديين، اليابان أخطر في واش؟ راي هما في زوج top، هما في زوج high level، والناس كاع تقول لك la Hollande قبل، و la Hollande صح équipe وعندها واحد la qualité ماشي normale. La Hollande équipe عندها مستوى عالي ومرتفع بزاف، صح c'est vrai. La Hollande qualité عالية، qualité بزاف عالية، صح واقع. بصح شوف اليابان يا اخو مستوى اخر، والله اعلم. نشوف Japon طيح مع ال Japon ما يحبسوش، عندهم حركية غير عادية جوابنا يا خو، les déplacements تاعهم ماشي normal، ما يبرميتيو مليار. وحافظين بعضاهم. Japon كوريا هذوك انا راني حاب نيفيتيهم بكل صراحة. Japon كوريا كدا ما ايه، هذه هي كاس العالم، هذه هي يا خو. نقدر مع la السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كي راك اخي؟ السلام لاباس؟ ورحمة الله، كي راك كامينوفيتش؟ والله الحمد لله، وانت؟ الحمد لله. والله انا الحمد ربي ونشكره. est-ce que سمعت بهذيك تاع هولندا قال ولا لك اليابان؟ ها شكون اللي خير؟ هو اه شكون اللي زعما مانيش باغي نتلاقى معاهم؟ لا لا، حنا خاطينا كي هولندا كي اليابان، نحكي زعما كامل. وكان جيت انا بلاصة المغرب، شكون اللي ما نبغيش نتلاقى معاه؟ Japon. علاه؟ خفاف بزاف في les transitions، مع عندنا ماندي خفيف يجري بزاف وكاع. لا، هاي حنا غبني. Japon الله يبعدهم علينا يا هاي transition خويا ياكوك. هي بصح هذه coupe du monde، هذه coupe du monde، هذه كاس non، العالم. هذه coupe du monde، ما كاش équipe سهلة زعما. هذه la coupe du monde ما بانت لي حنا رانا نقولوا كيما هكا من déjà شفنا la Hollande لعبنا معاهم، والله اعلم. ممكن. لا لا لا، هولندا اللي لعبنا معاهم ماشي هي اللي لعبت، اللي تلعب coupe du monde. c'est vrai، c'est vrai، كيما حنا ماشي ماشي l'équipe كاع اللي يا لعبت ماشي كيما حنا، ماشي l'équipe اللي لعبت amical راهي تلعب coupe du monde. شي كاع هي، même les joueurs تاعها، l'attaquant هذاك، l'attaquant ما لعبش معانا اللي ماركا الماتش اللي فات ثلاثة ولا اربعه. مالن؟ ايه ماشي اللي لعب. مالن. لا، الاخر واه ما لعبهاش. اللي لعب en pointe. هذاك en pointe، هذاك محطة ما لعبش. l'attaquant station هذاك. ما لعبش محطه، لعب مال، لعب غير اللي يجروا. جاب لي ربي ما la Hollande كي تسيطر عليك توجعك تضربك. المهم عندهم tournoi شباب اليوم parmi واحد من افضل مباريات كاس العالم اليوم، هايتي المروك. واه ضيعوا بزاف هايتي. اللي شاف الماتش، هايتي راطا و même مروك راطاو. مروك راطاو، رحيمي كي دخل دار لهم شوية نجاعه هجوميه، واعر شوية هذاك الولد كي يدخل من البون واعر. بارك الله فيك. كي يدخل من البون. حكيمي زاد prouva اليوم، بين بلي meilleur arrière droit au monde. oh bien sûr، bien sûr، حكيمي راه في les 2 ans توالا 3 ans meilleur arrière droit au monde. حكيمي بين اليوم بلي افضل ظهير ايمن في العالم يا اخو. même كي كان يغيب مع PSG كانت تحس différence في اللعب، تحس différence. كان كي يغيب لويس انريكي يحصل شويه، يلعب ايمري تما شوية كان يحصل. تحس بلي كاين différence خاطر joueur très très intelligent يا اخو. واه بزاف بزاف بزاف. لاعب ذكي بزاف لاعب. l'expérience تاعه اللي كان يديها في العوام تاعه كاع راه يطبق فيها في العوام توالا هادو. بارك الله فيك. ما شغل عباك rare وين تلقى joueur يخمم كيفاش يهرب من ال marquage قبل ما تجيه la balle، ما يحوس يديماركي روحه ولا يهرب من الرقابة قبل استلام الكره. rare، قلال اللاعبين هذوما، نادرين يا اخو. ولا تلقى لاعب كره القدم généralement وقليل، اسمح لي، مزروب باش يلعب بالون برجله. بارك الله فيك. وقليل ثاني، انا هذه اللي خلعتني، قليل اللي تلقى ال joueur يتخاطب مع اللاعبين تاعه كي يكون في وسط مباراة هكا قليل وين تلقى واحد هكا يتخاطب مع اصحابه، ما ديرش هنا، ما ديرش هنا. نقول لك علاه، كاين des joueurs اللي يشوف l'image كامله. بارك الله فيك. قبل ما تجيه la balle او يشوف كاع ستاد تما يونتيسيبي واحد زوج ولا ثلاث لعبات في راسو. بارك الله فيك. وراه يشوف l'image ويشوف l'image complète على بها شغل، وفاهم les qualités تاعو، فاهم كيفاش يستغل الامكانيات تاعو، وفاهم واش لازم يدير. محرز يا اخو، محرز اللي كانت عنده هذه، محرز الثاني كان في هذا، مازال عنده على كل حال، بصح محرز زعما نقولوا ب les qualités تاعو، ال IQ تاعو في اللعب بعته بعيد. c'est vrai، c'est vrai. عنده intelligence تاع intelligence de jeu ماشي normal يا اخو، يفهم وين لازم يمد، يفهم وين لازم يشد. اي même يفهم بلي هنا ماشي ما راهيش تاع ندريبلي، يلعب en touche. بزاف كانوا يلوموا محرز علاش ما تروحش تبينيتري، même كي كان en top. هنا ما هيش تاع نبينيتري، نعاود نلعب en touche، نعاود نسنى، نعاود ندور، تعاود تجيني، نعاود نستلمها في زاوية افضل، في angle خير تخليني ندير la différence. ماشي شرط نروح بها كل خطره وينحوها لي ما c'est vrai. ماشي شرط. Malgré راه ثقيل شوية وكاع، mais تحس بلي l'expérience تاعه تخليه la sagesse، راه شغل تحسه sage، تحسه يجيري لك الماتش بلا ما تشوفه انت، اللي ما يروماركيش bien sûr. ايه، intelligent في اللعب تاعو بزاف. Bon، دوكا راهو محرز ما راهوش محرز. Bien sûr. بصح intelligent. هي ثاني اللي دارت la différence الحكيمي اليوم. حكيمي مازال، حكيمي شحال في عمره؟ انا جاي نقول لك شحال في عمره، normalement يكون عنده 29، normalement 28 29. Normal هذاك مدريد هذاك ما كانش لازم تخليه يا بزاف كان هرب لهم، هرب لهم. شوف، هذه ثاني الحاجة بالك اللي عطيتها l'expérience، انه فات على بزاف les écoles. هو لعب في مدريد، لعب في الانتر، لعب في دورتموند، لعب في PSG، بس ما فايت على بزاف les écoles، بزاف انواع تاع، c'est-à-dire انواع تاع كره قدم. جوز المدارس بزاف. بارك الله فيك، شغل بزاف مدارس، بزاف مدربين كبار دربوه. وين داير، راهم يقولوا 27، وين داير formation تاعو هو؟ Normalement هو ولد مدريد، والله ما نكذب عليك، ما عنديش هذه المعلومه، mais normalement ولد مدريد، الله اعلم. Normalement يا خو كاين des joueurs اللي شغل زعما كي تعطي له بالون يحوس واش يدير بالبالون، زعما تعطي له بالون يروح يحوس، مزروب مزروب على البالون. وكاين des joueurs اللي ب les déplacements تاعهم يكري des situations اللي قبل l'action ما كانتش، بصح هو déplacement ولا كاين ولا واحد زعما ما نقولوا هضرناش كاع عليه اللي ولا هو بارك الله فيك، كاين واحد ما هضرناش كاع عليه اللي هو parmi les meilleurs ولا بالك meilleur كاع اللي يدير هاد الحاجه، اللي هو ميسي. لا لا، ميسي. ميسي كنت remarqué partie تاع l'Autriche اللي لعبها contre l'Autriche، وكان نشوفوا بالك شحال جرى في ال partie، بالك تحس بلي واحد دخل لعب غير ربع ساعه، ما يجريش، ما يعيش روحه، على باله وين يجري، على باله وين يحبس، تلقاه غير يتمشى، تحسبه مهبول راه في الستاد. كون زعما نهضروا حاسك شغل مهبول، mais هو يضل غير يسكاني، عينيه ما يحبسوش. كنت تقعد تشوف رقبته غير دور، رقبته غير هاك، à gauche à droite، à gauche à droite. يسكاني وينتربريتي rapide. بارك الله فيك. هذه مانيش عارف الى بصح بانت لي ماشي من بكري كيما هاك هو، بانت لي تا مش عارف هذه داخله في الموهبه. ايه يا خو، دوكا داخله في ال IQ، هذا IQ تاع اللعب. IQ تاع اللعب. هذه داخله في ال IQ تاع اللعب، ايه. هادشي الناس كاين، شوف، généralement واحد 90% من اللاعبين يخمم كي تجيني la balle واش راح ندير بها قبل ما تجيني la balle. هذا وبعد كي تجيني la balle واش راح ندير، ندريبلي وشي، هذا يخليه مزروب باش يدي الكره. ولا راني نخمم كي تجيني الكره هذا نقدر نيليمينيه، نمد كدا ونسكاني باش ليبري روحي. بصح rares les joueurs اللي عنده شغل يخمم trois steps القدام، شغل فايتهم، عنده une vision ماشي normale. موش يخمم كي تجيني la balle وين باش ندير بها، او يخمم وين لازم تجيني la balle، وين لازم نشدها في l'action، situation هذه وين لازم نشدها، كيفاش لازم ندير باش نشدها انا. هو تاني تلقاه عنده سهلة يا خو. Trois، عنده ثلاثة نتائج قادر يديرهم، سما الا ما درتش هذه غادي ندير هذه، ولا ما درتش هذه غادي ندير الثالثه، وكاع اللي خير منهم toujours يخرج لك بلقطة اللي انت ما تكونش كاع قارع فيها. وكان تشوف كاع المباريات اللي يديرهم. علاه؟ خاطر من بعد même كي تكون كيما تمشيش كيما حايب ياخذ la maîtrise technique تاعو معايا. آه بارك الله فيك. لا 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 لا، ما ميسي حاجة واحدة اخرى. ما شغل ما تلقاش، مش عارف. آه ميسي حاجة واحدة اخرى، ميسي ربي عطالو هذاك ال cerveau، عطالو هذيك. ما يعرف يدير والو من غير البولا زعما. آه، حاجة واحدة اخرى هذاك، ما هذاك نروحوا لجهة واحدة اخرى كاع يا خو. جازوا بصحتهم الكرام في الاخر. بقينا دوكا حنا كاين ال groupe الاول. حنا نطيحوا يا مع اسبانيا كان نطيحوا deuxième، عندك troisième طيح يا مع امريكان يا مع كندا je pense. هي شوف، كاين ال groupe الاول، ال groupe الاول راهو كاين واحد بربعه déjà فيه، ça y est. واه، شكون حقه؟ كاين واحد عنده. ايه، تاع البوسنه، البوسنه، واه البوسنة normalement. البوسنه، البوسنة عندهم اربعة ناحية côté، تما هذاك ال groupe بوسنه جازو sûr. ال groupe deuxième اليوم l'Écosse. 3 points. Calculatrice، l'Écosse راهم مش جاش 3 points، راهم moins 3. ايه، moins 3 différence، واه. راهم moins 3 هذاك ثاني خلينا منه. اليوم normalement كاين la Corée مع تلعب la Corée اليوم مع تشيك وقيله. شحال عندهم هذوك points؟ والله ما نكذب عليك خاشو. اصبر، دوك نشوفو اليوم تما هكذا، دقيقة، هكذا البوسنة طلعوا، البوسنة officiel طلعوا. يا عندهم 4 points. تشاك، المكسيك 4 points طلعوا. l'Écosse فيهم الشك، عندك تشاك، l'Afrique du Sud راح يلعبوا المكسيك، تشاك. ايه واعرة، عمباك المكسيك تشاك، لو كان تربح تشاك المكسيك جازو ضمنوها. واه، مكسيك جازو. لو كان تشاك يربحوا يولوا بربعه، ولو كان تربح و la Corée مع l'Afrique du Sud، تربح la Corée تولي بسته. لازم تشاك اليوم ما يربحوش. لو كان ما يربحوش اليوم تشاك، لو كان ما يربحوش اليوم تشاك، خلاص اليمينينا واحد، نزيدو نيليمينيو ثلاثه، اليمينينا زوج. لو كان اليوم تشاك ما يربحوش، ها دير في حسابك calculatrice. يا رب العالي، راسي ضرني انا، اقسم تفكرت. لا لا لا. Coupe لا. d'Afrique تاع سهلة سهله. 2017. تشاك لو كان اليوم ما يربحوش، يبقاو ب 2 points، راحوا تشاك من الحساب. هكذا بقاو لنا ثلاثه، نزيدو نيليمينيوهم. ثلاثة، وشكون هما؟ ثلاثه، هكذا يبقاو لنا ثلاثه. تشاك راحوا، يبقاو لنا ثلاثه. l'Écosse لو كان نخسروا بكثر من واحد نجوزو حنا، تما كان نحينا زوج، يبقاو لنا زوج. بصح لو كان تخسر بزوج، تما راني نحكي لك، بتخسر بخمسة تجوز. شغل عم ندير لك حساب وين تخسر بخمسة تجوز. خليني l'Écosse مازالها في اللعبه. l'Écosse لو كان تخسر انت بزوج برك تولوا كيف كيف. انا حاب ندير لك حساب تخسر بخمسة تجوز، تشاك éliminé، تشاكا راحوا. يا ربي يخسروا اليوم يا خو. مكسيكو، l'Afrique du Sud مانيش خايف منها، خاطش l'Afrique du Sud، la Corée مازال 3 points، ما حش يربحوا. l'Afrique du Sud ما حش تربح la Corée. يا روح، تشاك راحوا، زيد اسكتلندا راحوا، هكذا زوج. اسكتلندا لازم ما نخسروش بزوج. نشوف ال groupe تاع l'Équateur والالمان والاخر كيفاش راهو classement. عندك الالمان، l'Équateur، ايه، Côte d'Ivoire، كورا. يا خو هاد ال groupe تاع نقدروا ولا غير فيها بالك جوزنا خاوتنا، بالك جوزنا. نقولوش 90، نقولوا واحد 80، 70، 75. 80%، خاطش ال groupe هذا عندك l'Équateur، الالمان يلعبوا غدوه. لو كان الالمان تتربح l'Équateur و Côte d'Ivoire هي لو كان دير match nul مع كوراساو، خلاص راحوا زوج، نخسروا بسبعة نجوزو. هكذا ونشوفوا ال groupe تاع تونس. هاي ال groupe تاع تونس، la Suède ما نشوف، ما كنا نشوفهم ربحوا بخمسة تونس. يا خو تونس هذوك حصالة. نروحوا ال groupe تاع تراكا، تركيا يلعبوا مع الامريكان، ما يربحوش. انا نقول لك ترك مع الامريكان حيبقاو ب zéro point. ايه، الباراغواي ب 3 points. groupe هذا مخلط، خلينا منه. باراغواي ثلاثة، وباراغواي مع الاسترالي يديروا match nul يروحوا 4-4، خلينا منه. سينيغال هو ال concurrent تاعنا. سينيغال يربحوا مع العراق يا خو، راهم ب zéro point، يربحوا مع العراق. بصح سينيغال راهم moins 3، donc ça dépend يربحوا شحال، يربحوا مع العراق. دير match nul يا خو، دير match nul. سينيغال يربحوا مع العراق، شحال اللي كيدينا؟ زوج، زوج يتليكيدا. نشوفوا ال groupe تاع اسبانيا، l'Uruguay، دون كوستا العزيز، l'Uruguay، اسبانيا. هاد ال groupe ال Cap-Vert مع السعودية، نحي هاد ال groupe مخلط يا خو. groupe تاع مصر، تمنى نقول لكم ال groupe اللي فيهم المس. عندك deux groupes، لازم نلقاو quatre groupes. groupe تاع مصر، ايران 2 points، حتلعب ايران مصر، يقدروا يروحوا match nul. لازم مصر تربح ايران باش ما يروحوش ايران 3 points، بدا يجيو يقاحلوا فينا. لازم مصر تربح ايران، ومانيش فيها مصر تربح ايران، نشوف فيها match nul. ولا بلجيكا نشوف فيها تربح Nouvelle-Zélande. نشوف فيها match nul يا خو. والله العظيم لا مشكلة، والله لا مشكلة. معليش، هكذا عندنا زوج اللي خلاص ضمناهم يروحوا لبنما. بنما الانجليز. La Croatie راهم déjà بثلاثة، ما فيهش المس هاد ال groupe. روحوا la Colombie، 3 points، مش كيتش تجوز يا خو، واحد 50. لو كان تخسر مع النمسا واحد 50 تجوزها. باش نقول لك روحوا la Colombie، 6-4 الكونغو. الماتش الاخر عندك كولومبيا البرتغال، الكونغو اوزباكستان، الكونغو تربح. groupe تاعنا خلينا منه، groupe تاعنا هو الاخر كاع ما فيهاش يا خو. ما فيهاش خوتنا، النمسا لازم ندير معاهم match nul. انا نقول لكم تخسر مع النمسا ما امل كبير، ما لازم اربعه. ما فيهاش، انا نقول لكم على حساب واش شفت الاخر لازم تجيب 4 points، لازم دير match nul مع النمسا، ما عندكش امل يا اخو براسك. اتعادل مع المنتخب النمسا، مع المنتخب النمساوي normalement ماشي المستحيل. تعادلوا مع النمسا ماشي مستحيل، مش عارف قال لك غادي normalement بونو ماشي تلعب واحد مشكل. الخطره، ما نعرف طلع بصح ولا لا. ماشي غير بن بوط، normalement بن بوط يلعب تيطراوي. وحجام يلعب. تيطراوي ما لعبهاش. وتيطراوي يلعب. زعما يلعب تيطراوي، انا بوبوط والله امتهم. انا نشوف فيها تيطراوي شي زعما نشوف فيها لازم انا. خاطش ما فهمتش حاجه، غادي نسقسيك وانت قول لي. دروك partie الاولى اللي لعبناها contre الارجنتين دخل بن طالب titulaire ما مشي تالتم، partie الزوجة دخل زروقي titulaire، ولا ال partie الاولى دخل زروقي بلاص بن طالب، زروقي دار شوية كي دخل deuxième mi-temps، وبن طالب دخل titulaire contre النمسا. زروقي دخل titulaire contre استغفر الله contre الاردن ضيعنا، كي دخل بن طالب تمشات شوية الوسط. واش شايل الحاجه اللي اثرت في هاد علاه كي يدخلوا هادو زوج من ال mi-temps يلعبوا خير كي يدخل واحد titulaire. انا راني نشوف مستوى المنافس deuxième mi-temps يهبط، على بالك تشوف رايي. ممكن. رايي انا بين زوج زعما نقولوا، ولو انه بن طالب نمدلو شوية avantage، بن طالب في ال marquage وفي القراره هذيك وفي الجرينتا وفي كدا، كي يدخل deuxième mi-temps بالك. بصح انا في زوج هادو ما كي تلعب معاهم ضد النمسا، انا contre النمسا راني نشوف شايبي تيطراوي. شايبي تيطراوي. وثلاثة في l'axe وتنحي كاع les sentinelles. راني نشوف فيها بلي يعطلنا هو واش راه حاب يدير، يعطلنا يا خو. زعما يلعب 3 sentinelles؟ لا لا، ما كاش trois axial، ما كاش sentinelle. ما نشوف 3 فيها axial، 3 axial، 3 axial. ايه نشوف فيه يلعب بثلاثة les axiaux يا خو، مانيش نشوف فيها sentinelle يا خو. انا les deux هادوما soit زروقي soit بن طالب، بين زوج رايي كيفاش نشوف فيها انا، باش تنحي الدور تاع هاد ال joueur numéro 6، خاطر ما عندناش numéro 6 كيما بوعدي، ما عندناش la qualité هذيك. في زوج عندهم بطء نسبي في تدوير الكره، soit كي تجي خارج بالكرة شوية تقال. هو l'entraîneur واش راه حايب؟ او حايب un jeu de construction، حايب يخرج بالون من اللور. هذه الطريقه نشوفها ولو انه صعب، على بالي بلي يلعب واحد فيهم، بصح انا les deux. شوف نقول لك الاشكال ثاني في اللي كان في نحكي لك على الماتش هذا، الماتش تاع الاردن، تاع الاردن. مستوى بن طالب بان خاطش الخصم ما ضغطش علينا بحده. بيا بان مستوى بن طالب كبير. بن طالب كي تمدلو وتكون la gestion corporelle، شغل الوضعية الجسدية تاعو مليحه، يكون مقابل لعب ما يمدلك، عنده des qualités ملاح. عنده des qualités. بن طالب كي تمدلو كي يكون ضغط، زعما بن طالب لو كان تمدلو هذيك تاع زروقي انا تنخافو. هذيك تاع زروقي يا ربي مش عارف شايل la qualité تاع زروقي، مين ما عرفش يخرج تحت الضغط، شايل ال qualité تاع زروقي. ال qualité الاولى تاع زروقي يا خويا deuxième ballon وتخليه في ال reste défense. يدخل ما بين les ما يديش اللعب ولا joueur اللي ما يديش اللعب، اللي كي تكون t'attaquer انت هو يستنى اللور باش خاطش يا خو كاينين différence، الناس ماهيش فاهمه. même كي تلعب زعما تبريسي ولا تكادري ولا دير contre-pressing، كاع في كاع العفايس هذوما، في كاع كي ما تكونش عندك بالون يا خو كاين حاجة الناس ماهيش فاهمتها، كاينين différence بين t'empêcher l'action وبين تريكوبيري la balle. عباك من داك اللعبة دوكا المنظومات الدفاعية 90% الهدف وشنو؟ يديريجي l'action، يديريجيها وين حايب، ويومبيشي l'action ياخرها، ومن بعد يروح لمرحلة الافتكاك. rarement وين تلقى زعما دوكا des équipes اللي يروحوا direct لمرحلة يروح باش يريكيبيريها، rare. c'est-à-dire باش نفهموا، كمل كمل كمل. اليوم est-ce que شفت ال but الاول تاع هايتي؟ لا، ما تفرجت غير deuxième mi-temps. لا، تفرجت غير la fin تاع ال partie، ما تفرجتهاش complet مع الملخص، ما تفرجتهاش. قول لي تشوف. البيت الاول تاع هايتي، وحنا نديروها ثاني هاد الاخر، كي كانوا يلعبوا sans ballon المروك واش كانوا يديروا؟ دوك انت عندهم هايتي gardien، راك شايف كيف، وعندهم axial droit وعندهم axial gauche وعندهم سته. وانت كيفاش تخرج تبريسي هادو من الربعه؟ هادو ربعه كاع، ال gardien و تدخل les ailiers يقدموا les axials وال كي les ailiers دناو les axials، les arrières تاعك واش دير؟ Les ailiers تاعو شكون يشدهم؟ يولي كاين l'espace. Les ailiers تاعو شكون يشدهم؟ لازم يطلعوا عليهم les arrières. واه نيشان. ولو كان les ailiers ديكروشيو، les arrières لازم يطلعوا بزاف. ما يولي كاين l'espace تادير. وباك تلقى روحك في situation تاع 3 في 2 في جهتك، تلقى روحك عندك deux défenseurs centraux، هو عنده 10، deux ailiers فارغين وعنده attaquant. صح، دروك انا واش دير هنا؟ حلها. هي شوف، كاين، انا شفت كاين وحدين شي يديروا، يدير توجيه اللعب، c'est-à-dire يبريسيه، يلزه. بارك الله فيك، بارك الله فيك. هذه اللي شفتو. Un pressing dirigé. Dirigé، ديريجو ال pressing تاعهم. توجيه الضغط. ايوا، توجيه الضغط، بارك الله فيك. بارك الله فيك، توجيه الضغط. كيفاش كانوا يوجهوا الضغط اليوم المروك؟ انت لو كان راكب بزوج، راكب لازم تبريسيه بزوج، هو عنده اربعه، تبريسيه بزوج. نديروها احنا هذه ثاني مليحه، لازم وديرها، mais ça veut pas dire باللي حنا عند les joueurs اللي عندنا académiques، تما يا خو هادو يخدموا بها كاع الانديه، تما ما راحش تعيا معاهم. كيفاش ديريجي l'action؟ كيفاش توجه اللعب؟ انت عندك attaquant، l'attaquant يخرج على l'axial droit نقولوا par exemple، كره عند قلب الدفاع الايمن، l'attaquant يخرج عليه، كي يولي ال gardien تاعو هو يسيباري بين ال gardien و l'axial، يسيباري بيناتهم، ما يخليش يرجع له ويديريجيه يلعب. يبقى له شنو؟ يبقى له السته ولا l'axial gauche، هاو واش يبقاو له. عندك سيباري، وين كان يوقف سيباري؟ كان يوقف على السته. تسمع، عندك زوج، معليش، هو يخليك تلعب latéral، يلعب latéral على روحك، انت غير تلعب latéral راك محشور sur côté، نخرج عليك انا في ال côté ونخليك تلعب طويله، هكا تمشي. بعد في طويلة غلطوا، علاش؟ ومن بعد deuxième ballon انت كيفاش تريكوبيريه؟ عندك اللور زايد واحد، خاطرك تبريسي بناقص زوج. درناها مع الاردن، درناها مع الاردن بزاف. نديروها souvent، درناها مع الاردن ونديروها حنا، c'est souvent sans ballon. في هاد كيفاش انا نديريجيو لعبه، انا ça va شوية فيها. Parce que شفتهم. Ça va شوية فيها خاطر les joueurs تاعنا académiques يا خو، ما هذه basique، هذه حاجه اساسية في كره القدم دوكا. صح، حنا عندنا problème، حنا عندنا problème في l'équipe nationale انه le deuxième ballon كثريه ما ندوش. بارك الله فيك. هي المفروض انا هنا لحقت لك اللب القصيدة على زروقي. هنا المفروض الخاصية الاولى تاع زروقي، زعما كي تخليه هو plus un لور، عندك attaquant défenseur، كي يطلع طيح deuxième ballon المفروض هو يكون اسبق للكره. هذه عنده هذه الخاصية فيه مليح، ما يقرا وين طيح la balle ويروح يريكوبيريها. هنا ما فتكش الكره، هنا قطع الكره، ما راحش ريكوبيراها من قدم المنافس، خاطر الناس بزاف كي نقولوا زروقي يتخيل بلي زروقي يروح يدير tacle. لا لا، وين طيح deuxième ballon. زروقي ماشي قديوره. نهضروا بصراحه، في هذه ماشي قديوره، بصح في هذه رايي انا، بالك راني غلط، بالك راني غلط. يونتيسيبي في هذا، يعرف يونتيسيبي، يعرف يروح la balle، شو عنده حسن توقع وين راح تطيح la balle، يقرا لعبه مليح. كي يكون sans ballon ما يديش اللعب او يستنى ويقدر يونتيسيبي. هذه هي الفائدة تاعو، يونتيسيبي باش يدير deuxième ballon. علاش اللي ماشي مليح؟ راني شايفها انا هذه، c'est vrai، عندك صح، mais انا تبان لي بلي خط الوسط هذاك ال poste c'est شغل نحسها sensible، ما يخش تكون عندك غير حاجة واحدة في هذاك ال poste، je pense. بارك الله فيك، راني معاك. ما نحس باللي ما يليقش تكون عندك حاجة واحده. كاع الا كانت عندك حاجة واحده، يليق يلعب معاك واحد اللي يعاونك. بوداوي par exemple كان غير شوية مليح، ما نحسوش la différence تاع زروقي par exemple في هذيك اللقطة اللي خرج بها، ما نحسوش c'est-à-dire النقص تاع زروقي في هذيك الحاله تاع يخرج بال ballon. Par exemple كان جاب بوداوي مليح في هذيك اللقطه، يحل عليه، يعرف كيف ولا ما يعطيها لهش كاع، تم يعرف كيف يخرج بها. كان نجو نشوفوا غير اللقطة اللي قبل ما جات عند زروقي، الاخر بوداوي هو اللي عطاها له. شغل انت تعرف la qualité تاع زروقي في الضغط، تاع خروج من الضغط، تبان لي ما تعطيها لاش تم. والله اعلم، بالك راني غلط. ايه هي تما، بصح كان appui لازم واش يدير بوداوي؟ لازم يمدلو خير ما يلعبوا. راني فاهمك، mais مش عارف بصح est-ce que كان جات la qualité، كان جات على qualité تاع بوداوي، هي ما نهضروش على qualité، نهضروا على الحالة البدنيه، ولا نحسها ما راهش كاع كيما كان. Est-ce que كان جا شوية مليح نحسو باخطاء تاع زروقي ولا غير كيف كيف؟ يا اخوانا، هذه ثاني كان عندي نقاش مع ناس وكذا، وصح هي عندهم نفس التوجه تاعك، علاش عطاها له تم حصلوا. بس يا اخوانا والله ما نشوف football هكذاك، ما تلعب معايا. لا لا، انا مانيش نقول لك باللي حصله، mais لا غالب هو راه يلعب، نلعبوا ناقصين ولا كيف، عنده الصح كي عطاها له، mais. نحس بلي يلعب كان هو يلعب وكان عنده وكانت قدامه كاع تما ما كانش في الضيق، هذاك الضيق تاع الضيق دورو ما مدها كانش كان الضيق تاع هذاك، كان قادر تقدر عادك تمدها يردها لمندي له، تقدر. كان قادر يردها له، خاطر جا حل عليه بوداوي، حل عليه ما بين اللي كانوا ضاغطين عليه باش يعطي له la passe، ما عطاهالاش، راه عطاها بالغالي من هنا كي دايرة passe. خويا انا رايي القرار اللي داروه هذاك هو اصح قرار، بصح الدقة ديالو اسوء دقه يا بارك الله فيك، بارك الله فيك. كان لازم هي يلعب الدقة هذيك le اللعبة، problème في لازم الدقة. يبدل ومن بعد la précision تاعو يا خو ما تمسخرش بيه. نلعبش بهذيك la façon. بصح المدرب دوك المشكل، المدرب دوك انت راك حايب تخرج بالون من الارض ودير زروقي، ومن بعد كطيح des situations كيما هادو ما حشت لهم زروقي. انت مديت له هذيك الوظيفة، انت ما راكش لاعب هاد deuxième ballon، قاعد تخرج من الارض. ما فهمتش ثاني حاجة، est-ce que انت تشوف بلي زعما كان par exemple ما كانش بيتكوفيتش، كاين مدرب اللي يلعب على les transitions، est-ce que l'équipe تاعنا وبجو اللاعبين اللي راهم عندنا ب la qualité اللي عندنا les transitions كونوا صدق كون نلعبوا على les transitions كونوا équipe مليحة شوية، ولا حنا équipe غير تاع نخرجوا حبه حبه؟ transition تبدل كاع les profils اللي تلعب بهم، تما تدخل عموره بولبينا يولوا des joueurs clés في la tactique تاعك. transition محرز ما راح، بارك الله فيك، حاج موسى راح يكون un joueur clé، قويري تسحقوا بزاف. اخو تلعب transition راح تبدل بزاف امورات. est-ce que في الوسط انا كنت لي على الوسط، خلينا من les attaquants، صح باينة بلي les attaquants غير يكونوا des vitesses. est-ce que الوسط يتبدل؟ زين الوسط يقدر يكون فيها زعما كي تلعب transition ما تقدر دير زروق ولا بن طالب في la récupération وقدام ناقاش ما راحش تخرج souvent في الارض. parce que انا نشوف بلي l'équipe تاعنا ماشي تاع اللي تبغي تقد تخرج بها من الضغط وتخرج من الارض بطريقة مش عارف، مش عارف الى ال problème راه في l'entraîneur ولا ال problème في اللاعبين. يا خويا même في les transitions ما ديرش سمير في les transitions، ولا غير تسحق هذاك ال joueur اللي شغل يريكوبيري la balle ويروح بها rapide، خاطش نتايا تلعب transition. لو كان يكون انت تسي تلعب transition joueur milieu terrain ويولي اللور. انا transition نشوف فيها تيطراوي تانيك يا خو. ومشي ماندي تاني تفكرت. والله غير نشوف فيها تيطراوي، خاطش كي نهضروا transition كحاب تلعب rapide. راك تلعب بسرعة قبل ما يعاودوا يرجعوا، قبل ما يعاود يرجع l'adversaire. تسحق milieu terrain اللي يقدر يجري بالون مليح، وتسحق milieu terrain اللي يمشي يلعب. يمشي يلعب. ايه انت تعاود تولي من غير تيطراوي bien sûr، تيطراوي راهم غير يكتبوا لك تيطراوي تيطراوي يا هذيك لا تيطراوي يا تيطراوي. وانا ليا المشكل الاساسي تاع المدرب، المشكل الاساسي تاع المدرب هذايا او يوظف لاعبين ما هوش يوظف الافضل. يا اخي نقول لك عفسه، خاطش كي تكون sélectionneur كي تكون ناخب الوقت عندك صغير، sélectionneur ما عندوش دنيا تاع وقت. sélectionneur عندك وما عندكش sélectionneur ما عندكش الوقت باش زعما تسيي وتبدل les systèmes de jeu، دير des formations différentes ومن بعد ترابي ومن بعد كدا. sélectionneur لازم كل stage، بارك الله فيك، sélectionneur لازم كل stage تافونسي على stage اللي فات، تافونسي في la cohésion، شغل تكون عندك ossature وتخلي la cohésion وتافونسي بها باش كي تلحق ال tournoi fermé تلحق في ال top، تلحق في ال top. هذا هو sélectionneur، خاطر ما عندكش الوقت. و bien sûr ومن بعد يلعب ال meilleur، بصح في حدود وين يكون عندك فاكت وعندك l'ossature، وقت تنحي وتدخل في حدود معينة باش كي تلحق ال tournoi خلاص هكا داير l'équipe تاعك وتربح وقت. ماشي club هذا يا خو، ما عندكش نادي تبقى ما تقدرش تسيي بزاف. واللي زعما دايرين l'affaire اللي قاعدين 3 سنين 4 سنين في نفس l'équipe nationale، كيما ديشون، وكيما الارجنتين. كيما الارجنتين. الارجنتين دوما stabilisation تاع ايس تاع تشكيله ما كاش. هادو يدو avantage ماشي normal يا خو. هادو ما يدو avantage ماشي normal. حنا الناخب تاعنا العكس. ما على بالناش التشكيلة اللي غادي يدخل بها. par exemple تسقسي ارجنتين كاع على بالهم التشكيلة كي داير يدخل بها. حنا الناخب تاعنا ناخب، بصح هذه تاع ما على بالناش تشكيله صح. ما يا خو انا ليا هذه تاع ما على بالناش تشكيله نديرها في deuxième position. قول لي علاه. علاه؟ انا ليا مناخب لازم يكون زعما لازم يكون مليح بزاف كي يخير les caractéristiques، جيد جدا في اختيار خصائص اللاعبين اللي حيوظفهم، مليح بزاف يعرف الخصائص تاع اللاعبين اللي حيوظفهم ويفهم خصائص كل لاعب ويمد لهم le rôle اللي لازم. اكد لي شغل هذا اكد هو لي على le rôle، الله هذا يرحم بوك احمد، اكد لي هذا على هو واش le rôle. عنده، هو واش عنده، هاو le rôle اللي نمدوه له. دوك انا نلعب بكويري en pointe ماشي le rôle تاعو يا خونا. ديال ال problème الاول ديالي ماشي équipe، ماشي فيك شي équipe. المشكل الاول ديالي هذا هو يا خو، مانيش نحوس عليه fixer les équipes. المشكل الاول تاعي اللي نخمم فيه فاهم يحط كل joueur في الدور المناسب بتاعو. هو ال problème تاعه c'est الادوار، ما فهمتش، تحسب ما راش عارف ادوار تاع اللاعبين. دروك انت داير قويري، داير قويري. انا مازا كي هذه راك اللي باغي راني اي حمبوك. شفت بنبولي كي دخل كي مازا تحرر، اي différence. انا هذه هي القاعدة الاساسية ديالي يا اخو، même يدير شايبي كل joueur في شايبي ال poste تاعو شايبي شا ويعطي له استعمل le rôle اللي لازم. شايبي شا استعملها في مباراة الأردن؟ بانت لي بدل ما بين première mi-temps deuxième mi-temps، صح؟ première mi-temps شا bien sûr. استعمل؟ لعبوا première mi-temps، لعبوا ailier. ما بانش ailier، ايت نوري كان وحده في ال ailier. انا première mi-temps شته لا كان ailier يدخل inversé، ما يدخل داخل، يدخل couloir يدخل نتاعو. forward كيما نقولوا، c'est-à-dire يدخل couloir نتاعو. لا bien intérieur. sûr، ما كي نقول لك ailier تسمى ما راحش يشد la ligne. فهمتك. يدخل. parce que ايت نوري كنت نشوفه ب des occasions بزاف غير وحده، ما كانش كاع اللي يجي زعما يعاونه ي anticiper يعاون معاه في البالون. يدخل داخل، وهذاك و deuxième mi-temps هبطوا لتحت، هبطوا يلعب. وانا نشوف شايبي في ال poste هذاك تاع مع ايت نوري، ما رانيش نشوف شايبي في meilleur ما rendement كيما بانش تاعو مع ايت ما نوري. بانش هو ما بانش. ما رانيش نشوف فيه يا خلتي، ماني نشوف انا شايبي يلعب en deuxième pivot، يلعب محوري ثاني كيما لعب الاخر. راني نشوفه يلعب محوري ثاني يا خو. شوف malgré ماشي الحاجة يلعب في هاد الاولى le poste بزاف. ماشي، لا يلعب في l'équipe تاعو، شفته يلعب في l'équipe تاعو، يلعب en deuxième pivot. يلعب en deuxième pivot، شو الشيء يلعب 10 اكثر. لا يلعب en deuxième pivot في l'équipe تاعو، شفتو مع الاخرين يلعب مع فرانكفورت. انا شوف المشكل الاساسي تاع المدرب يدير اللاعبين في الادوار المناسبة ديالهم. هذا هو ال problème اللي ما هذا هو المشكل الاساسي اللي راني نشوف فيه يا اخو، يوظف كل لاعب في دوره المناسب. على باش تربح cohésion تاع ال groupe، باش t'avancer، ماشي هادي l'équipe وت fixer وكذا. هادي اللي ما شغل يدير في سكارة يا خو، من داك تحسو يدير في سكارة. كي يشوفو يلعب قويري تاع وحده شغل نحسو يدير في سكارة يا خو. قويري انا كي يشوفو يلعب مع مارسي مع يخرج مارسي بيه نحسو يدير. مع مارسي ماشي نفس اللعب، mais مع مارسي كي تشوفه يلعب وحده كتسعة ما تلقى ما يدير والو. كي يلعب مع خطرة اقسم اوبامي بالله غير كي نشوفو من ذاك نحسو باللي يا ولد ايه هو هنا رشدي خونا، ولا غير نحسو من ذاك هو يدير في سكارة. والله لا. واش رشدي؟ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام ورحمة الله. واش راك كي حمد؟ دايرة؟ ça va، واش اخبارك؟ والله غير نحمد الله، نحمد الخالق يا اخو. الله يسترك يا اخوي، الحمد لله يا رب. والله غير نحمد الخالق. كيفاش رشدي؟ رانا مع الناخب الوطني، هضرنا على المروك اللي خلاص qualifié وشفنا les groupes اللي كاينين، ورانا مع l'équipe nationale، مع الناخب الوطني. قال لي دوكا كنا في نقاش، انا قلت له المشكل الاساسي اللي راني نشوف فيه في الناخب، باش رايك رشدي؟ قبل الساعة شكون اللي معاك باش نتعرفوا الساعة؟ شكون اللي السلام معاك؟ عليكم. هذا خونا امينوفيتش. مرحبا خويا. خونا امين. كي راك اخي، لاباس؟ مرحبا شاف. الله يعطيك الخير، الله يعطيك الخير، الحمد لله. الحمد لله. oui بان أحمد، لي انا كمل. المشكل الاساسي خاطش بزاف انا نهضروا على fixer تشكيله وكذا، oui من مشاكل، بصح انا المشكل الاساسي يا خو ناخب un sélectionneur عكس المدرب، un sélectionneur ولا ناخب، انا رايي يا خو لازم يعرف يخير اللاعبين. يا شوف عباك لازم يعرف كاين يخير moment اللاعبين، لازم ما عندوش الوقت باش والله يا احمد شوف كاين moment des fois اللي زعما باش تقدر تنتقد. يقول لك ماكش تنتقد زعما بيتكوفيتش اللي عنده كذا وعنده كذا وخدم كذا وخدم كذا وخدم كذا، بصح كي تروح للواقع، الواقع بيتكوفيتش راهو خلى اللي ما يعرفش ال football، ça veut dire واحد مناصر عادي يقدر ينتقده. بارك الله parce que فيك. علاش دوكا انا واحد من الناس كمدرب في كرة القدم ديما كاين هذيك شغل زعما تحفظ واحترام الغير مهما واش يكون، تقول هذا يتحمل مسؤوليته، عنده خياراته ومشى بها، عنده افكاره، خطا فيها ما خطاش فيها يتحمل مسؤوليته. بصح الافكار نتاعو او اصبح لاي شخص اللي ما يعرفش ال football يقولوا بلاك غلط. الحاجة الاولى. الحاجة الثانية، الناس كامل على بالها كيف خرجنا من مع نيجيريا وكيفاش الاخطاء اللي توظفت لاعبين ما همش في مراكزهم. Jusqu'à maintenant ça fait عندنا 2 3 ans ما عرفناش c'est quoi اسلوب اللعب ولا نظام اللعب تاعو اللي ينتهج فيه. تشوف انت زعما اذا حبيت تلعب على les transitions تحتاج ça veut dire تحتاج لاعبين يمتازون بالسرعة، اللي كنت تعتمد عليهم les transitions، دخلت واحد دخلته في ال box، واحد خرجت واحد remplaçant. اذا تحكي على زعما الاستدعاءات نتاعو والخيارات نتاعو اللي كان قال لك باللي راهو blessé والجماعة اللي راهم عندك راهم déjà ça fait 2 mois 3 mois اللي راهو en baisse de forme، مرحلة فراغ، كاين اللي راهو مريض. عينا نفهموا، شت عينا نفهموا. même كي تشوف دوكا انت اول مرة في اسمح لي حياتي. رشدي، خوتنا هذا رشدي اللي يهضر، هذا مدرب في نادي الخور رشدي. الوكره القطري. مدرب في نادي الوكرة القطري. الله يبارك. معد بدني، ودوكا راهو مدرب او كمل واقع الكاف الاصل ال asiatique pro تاعو. خوتنا السلام عليكم. ما انسان اللي ما شوف. وانسان ما شاء الله، à part هذه مدرب وكذا، à part هذه مدرب. لا à part وكذا، أنا مدرب هذه بحال ما تشوف حنا نمدو رانا إنسان نمدو في فحال. آراء. الله انسان يعطيك فحال يا الخير. خو. ربي à part يسترك. مدرب وكذا، انسان فحال رشدي، انسان يسترك. فحال. الله يعطيك الخير. juste حاب نكمل لك برك. شوف، la première fois اني نتفرج الجزائر، المنتخب الجزائري بدون شغف. تخيل باللي مع الاردن pour moi تخيل شفت le jeu، شفت la qualité كيفاش، même الاردن ماشي زعما l'équipe اللي كانوا bien placés comme زعما بدون كره. حنا ما عندناش خيارات، ما عندناش حلول، ما عندنا بالكرة ما عندناش. تخيل مع الاردن تربح بكرات ثابته، حتى كي تكون عندك البالون زعما باش dominer ما عندكش حلول، ما تقدرش فاش دومينيهم. والله يا احمد غير اول مرة ما عنديش شغف. تخيل انت في 2010 كي كانت عند سعدان لعب على قد امكانياته وربحنا افضل جيل في تاريخ مصر، وربحنا ورحنا عليهم la Coupe du monde. و même كي رحنا la Coupe du monde لعب بامكانياته. دركا même بيتكوفيتش ما قدر يلعب بامكانياته، ما فهم باللي راهو في la Coupe du monde، زعما راهو فريق من كبار افريقيا، ما بان باللي فريق ضعيف، ما بان باللي تكاليفينا غلطه. فهمت قصدي؟ حبيت نوصل لك؟ اخطاء متكررة متكرره. واش قال سليماني؟ واش قال واسمو يا رب الحسن؟ عندهم حق، الناس عندهم ال domaine على بالهم. والكلمة اليكم ان شاء الله وعلى ربي. هو انا نوافق هذا الشيء. انا ما بالنسبة للناخب، bon انا نقول لك الحاجة الاولى، الخطا الاول اللي راني نشوفه يتكرر اختيارات لاعبين. خليني بتشكيله وتثبيت تشكيله وكذا، معليش تقدر يقول لك كاينه تشكيله ثابتة وكاين ثمانية لاعبين ما يلعبوا، والله ما هذيك يا خو. اختيارات اللاعبين اللي راهو يخيرهم شغل تحس بلي ماهوش يفهم les caractéristiques، ماهوش يفهم خصائص كل لاعب، واش يقدر يمد لك كل لاعب ويوظفهم في ادوار ما تليقش واش يقدروا يمدوا، ما تليقش. لو كان نمد لك انا كويري نحطو en pointe ما يليقش تما، ما يليقش. مع الاردن كان غاب ما كاشو. انا ماندي نديرو axial، دوكا ماندي ونحب نلعب به بالون صغيرة في الارض ما تليقش، ما تليقش بالغالي واش راني ندير فيه ما تليقش. هادو ما تقدرش تبني انسجام بهاد اللاعبين. ماندي زعما la connexion بين ماندي زروقي يا خو. دخلت شفت مقبل خريطة التمريرات تاع اللاعبين، هذاك الخط الخشين كاع بين ماندي بالغالي، بالغالي ماندي، ماندي بالغالي، بالغالي ماندي، ماندي بالغالي، بالغالي ماندي. تري عامين ما ديستابيليزيش adversaire. خاطش علاه؟ خاطش خصائص اللاعبين اللي راك دايرهم غير مناسبين. خاطش الا واش راك حاب تلعب يلعب تطراوي ما يلعب زروقي. خاطش واش راك حاب تلعب يلعب بالعيد ما يلعبش ماندي. خاطش واش راك حاب تلعب انت قويري تما ما يصلحش. طيب فهمتك. انت راك باغي تقول باللي الطريقة اللي راه باغي يديرها في راسه والتوظيف تاع اللاعبين ماشي نفس الامر. هادي واش راهي بينت لي انا يا خو، هادي واش راهي بينت لي. وخيارات بانت لي من غير خيارات تقدر تقول même la liste كاين des joueurs الا واش راك حابب تلعب يكونوا. انا بن ناصر نشوفو يكون، بونجاح نشوفو يكون hors la liste. même اللي راهم عندك ما راكش توظفهم توظيف صحيح، وراك تجيبهم وراك تهمشهم يا خو. ال niveau تاع زيدان ما كاش كيفاش تهمش بن بوط. والله. معليش دير الخيارات صحيحه، مانيش نقول انا مدرب حابس وكذا، ما انا ما لحقش تما، بصح الخيارات اللي يديرهم مقارنة بالافكار اللي نشوفهم في ال terrain، les profils اللي يديرهم، شغل يدير des profils ماشي كيفاش يديرهم، مانيش فاهم. انا هذا هو المشكل الاول للمدرب على حساب ال constat اللي درتها انا. واش رايك يا يوسف؟ كاين حاجة والله غير ما باش توافقوني فيها احمد bon ça fait plaisir خاوتنا راني معاكم، coach امينو. الله الله يحفظك. يحفظك. هكذا اسم profil امينوفيتش. امينوفيتش مو في يطلع معنا احمد؟ لا لا. لا لا، première fois. اه امين، عيط له امين. آمين. ما يبغيش احمد، امين امين. المهم ça fait plaisir خاوتي. الله يحفظك. الله يسلمك، ميرسي. donc انا بالنسبة لي كاين حاجة ما تقبلتهاش يا خو، اللاعبين اللي كانوا عندهم دوكا 2 ans ولا ما على باليش كانوا في المنتخب ويخرجوا بهاد التصريحات في tournoi fermé، انا نشوفها ما عندها حتى فايده من ناحية الانتقاد البناء. كي تقول بلي منتخب من دون هويه، c'est-à-dire انت تزعزع في الثقة تاع الزملاء تاعك اللي عندك 2 ans كنت معاهم في les vestiaires. donc اذا ال problème c'est que ما عيطولكش ولا ال problème c'est que حاب تلحق objectif واحد اخر حاجه، mais كنت تقول زعما الزروقي ما دوناش، كيما قلت انت احمد، la ligne بين بلغالي وماندي، هذيك la ligne خشينا، c'est-à-dire كانت دائما الاستحواذ السلبي معاك. بصح الانتقاد تاع ما كاش هوية منك انت كلاعب سابق، انا نشوف ما عندها حتى فايده، بالعكس راح تضر المنتخب. راح تشبه للناس اللي تقول وتخرج في الدعاية تقول باللي بيتكوفيتش هو رايح و les joueurs داروا. donc والله اعلم خاوتي، انا طرح هذا parce que حنا انتقدنا كامل l'équipe nationale، بصح دوك كي يهضر احمد، كي نهضر انا، وكي يهضر ال coach، normal عادي. بصح انت عندك 2 ans كنت في les vestiaires، كيفاش تدخل في هاد les détails وتقول بلي ما عندكش هويه؟ تما حبيت محرز يسمعك يحس باللي يا خو تما ما عندناش équipe، تما انا كي نجي داخل مع النمسا حنخسر. والله اعلم. سليماني. على لا. سليماني. لا، انا واش قال سليماني je suis pour يوسف ها. سليماني، بالعمري والاحسن. ولا حسن، انا je suis pour 100% يا خو. تعبير عادي، وانت كي تفشل في اختيار الخصائص المناسبة للاعبين، automatiquement ما راحش تكون عندك هويه. انت كي تفشل في الاختيارات تاعك وكي دير لاعبين في غير المناصب تاعهم، automatiquement راح تاثر على الهويه. انا رايي فيما يخص سليماني وصل. الرأي لا لا لا. وصل. لا، التصريح صحيح احمد، ما فهمتنيش، انا قلت لك التصريح صحيح. تصحيح صحيح وتقولوا عادي، ويا اخو normal، انا نهضروا على الاخر، نهضروا على football، يقولوا عادي جدا. شوف احمد، احمد. وبالعكس انا معاه. خويا يوسف. وانا بالعكس انا يوسف. لو كان قال سليماني العكس، bon انا ما راحش ن critiquer سليماني ولا بالعمري، يهضروا des anciens joueurs، يهضر العكس ولا يهضر الاخر. بصح لو كان قال العكس ماني نكون contre. واش قال شغل ما حب يحشيها لنا في وجهنا. انا كي قال الحق وهضر بصراحة وهضر كذا. قسم مجامله. ما جامل ما والو، هضر الصح وراني معاه يا اخو في les déclarations هذو. لا شوف ولا غير صح. يوسف. نهضر معاك يوسف. أحمد. ولا راني معاه 100%. احمد شوف، انا واش هضر، سامحني، شوف واش هضر مهدي الحسن، واش هضر واسمه سليماني، je suis pour. bien sûr. بصح peut-être يوسف قال لك ماشي الوقت زعما تنقص من تقيس les joueurs، ولا زعما كيشوفوا هاد les déclarations زعما ينضروا معنويا، تكون المعنويات منحطه كيما نقولوا. زعما واش قصده هو دركا؟ mais الحق حق، اذا حنشوفوا ال timing تاع ال déclaration، même renouvellement تاع ال contrat تاع بيتكوفيتش ماشي في وقتها. بارك خلي تخلص. الله فيك. خلي تخلص ال tournoi ودير التقييم، دير الحوصله نتاعك وشوف باللي est-ce que هذا l'entraîneur عندك une stratégie على المدى البعيد ولا القصير، يساعدك ما يساعدكش. Déjà درك رانا شغل زعما ما رحناش، ما على بالناش وين راهي واصله، وين راهي رايحة l'équipe nationale. Est-ce que انت شوف اي واحد، انت احمد، est-ce que على بالك وين راهي رايحة l'équipe nationale؟ والله العلي العظيم خاوتي غير ما عنديش يا ربي نص ساعة قاعد نتفرج في ماتش تاع موريتانيا والجزائر، خاسرين 1-0، اقسم بالله تشوف الربع ساعة الاخرى تشوف زروقي catastrophe، قاعد نبكي. وقبلها بنص ساعة ثاني قاعد نتفرج الماتش تاع نيجيريا والجزائر، اقسم بالله، وكولومبيا و l'Algérie، كاع هكا قاعد نشوف كاين الشغف. تحب l'Algérie. شوف chaque poste عنده، شوف، عند خيارات صحيحه، خصائص صحيحه، توظيف صحيح. حنا parce que حنا في الجزائر حنا ديما ناتاكيو الناجح ونشجعوا الفاشل. حتى درك اعلاميين، سامحوني كاش طولت عليكم خاوتي، même اعلاميا درك شوف مهنه التدريب واش فيها؟ فيها فوز وفيها خساره، فيها ربح، فيها سيناريو غير متوقع. المدرب قادر يخسر، قادر يربح. بصح ماشي بالماضي كي عام، عامين و3 سنين هو راهو في ال top، نسميوها général. نهار خسر في مباراة ولا اقصائين، اقصاء صريف. كاين ناس خسرت، خرجت premier tour، ال tournoi اللي بعد دات la coupe du monde، عادي خلاص. انشيلوتي كان bien مع ريال مدريد 5 ولا 6 ans، العام اللي فات خرج من الباب الضيق. مورينيو كان يتسمى special one، صح ولا لا؟ لا صح. عندي سؤال coach، معليش. oui خويا، تفضل. شوف، انا معاك في كاع هضرتك، شا راك تقول، بصح est-ce que انت وكان جيت par exemple غاضب، par exemple انت وكان جيت غاضب المسؤول في كاش تاع كرة القدم تاع الجزائر، est-ce que بالماضي تخليه ولا لا؟ ما نقدرش نجاوبك على la question هذه parce que بالماضي راهي خرجت عن النطاق نتاع التدريب والمهنه التدريب، راهي صبحت في الجو غير ملائم، ما كانش un milieu favorable مهيئ لممارسته باش يكمل المهنة نتاعو، لانه كي تشوف la provocation، سامحني، كي تشوف la provocation تاع الاعلام، parce que الاعلام. لا، خلينا من الاعلام، خلينا، والله لا خلينا كاع من الاعلام، خلينا من الناس، نهضروا على les résultats. coach، لازم نخسروا 200 تاهل ونخسروا المونديال باش. انا والله الا بالماضي، والله الا نبغيه بالماضي، واقسم بالله الا ردنا. بصح انا والله لا غير راني نسال، بالك راني غلط. est-ce que كيما قال لك يوسف، شحال اللي قلنا نخسروا من خطره باش بالماضي نشوف؟ parce que علاه؟ شوف، عطاوه فرصة في 2021، ما قلت لك ما بخسناش، شا دار هو في 2019 وش ردنا من 38 مباراة ولا 36، زعما دار équipe وردنا للواجهه. كنا غارقين، فتنا بزاف انتكاسات، mais كيما قلت انشيلوتي وجا انتكاسه وخرج خرج من الباب الضيق. Est-ce que انت شفت بلي بالماضي كانوا قاعدين يزيدوا له فرصة مور ال coupe d'Afrique ولا وين خرجوا؟ لا، ما يزيدولوش، ما يزيدولوش normalement من la coupe. خلينا من الاعلام والضغطه، نهضروا على نتائج. على نتائج. واه. على نتائج تقدر تعطي الفرصه. تقدر، بصح كي يكون الجو غير ملائم، كان من الكاميرون يروح. هو نعطيك مثال كان أحمد، محمد، شوف، ابراهيم حسن ومحمد اللي حاكمين مصر دركا شكون؟ خوت. حسام ابراهيم. حسام حسن واخوه. حسام حسن واخوه. OK، كان عنده من قبل فتره، عندها واحد 4 سنين، 5 سنين، ما نجحش مع مصر، مع المنتخب المصري. دوكا راهو ناجح. Est-ce que تغير الفكر التدريبي نتاعو؟ عليكم السلام ورحمة الله. coach، غلط، ما قدموش المنتخب المصري، هما حسام حسن وابراهيم حسن. حسام البدري هذا. كانوا قادمين المنتخب. خليه يهضر ديدين، خليه يهضر، خلي ديدين، خليه. حبيت نعرف est-ce que حسام حكم المنتخب المصري من قبل او لا؟ ما عندي حتى معلومه. ما حكمش، هذه المرة الاولى اللي حكم فيها المنتخب المصري. لا لا، اول مره. اول مره. آه، اول مره. اول مره، اول مره. الله اعلم. المنتخبات. حكموا النادي المصري، حكموا النادي المصري، بالك حكموا النادي المصري. منتخب الاردن. منتخب الاردن حكموا النادي واسمه النادي المصري في مصر. مصري بورسعيدي. مصري البورسعيدي، بارك الله. حكم الزمالك. حكم الزمالك، بارك الله فيك. بارك الله. نهار كي جا لعبنا في la coupe، la Ligue des champions مع الموب بجايه، كي صارت الفوضى هذيك. لا لا، تما ما كانش مع الزمالك، مع الموب، كان مع المصري. مع المصري. ايه، de toute façon كان ثم، حتى هو فات بفترات ما نجحش فيها. دركا وش هو الفرق بين المنتخب المصري في الثورة اللي راهو دايرها دركا؟ est-ce que النجاح نتاعو كيفاش تقيمه؟ هل من المدرب او جوده اللاعبين او اسلوب لعب تغير؟ لا، المدرب. هي شوف، هي المنتخب المصري، انا نقول لك بصراحه، انا ال coach رايي بكل صراحة بلا الاخر، هي اول عامل لنجاح المنتخب المصري حاليا. اني ماذا بيا نستنى مصر مع تقدم المنافسة باش يقدر يكون عندي حكم اكثر، خاطر مع نيوزيلندا تربحنا، عن نيوزيلندا ما bon ماشي داروا ماشي مع بلجيك. وشنو كي نهضروا بالنسبة لمصر نجاح، خاطر بالنسبة لمصر هذا هو اول فوز في كاس العالم في تاريخهم، jamais ربحوا، ولو انه كاس العالم هذه ماشي كيف كيف. بصح سر نجاح حسام حسن الشخصية شخصيه. والحماس. اللي مدوا malgré كانوا للمنتخب عنده مقلين، شخصية بارك ماشي الله malgré normal. كانوا شوف، مقلين والله من غير الاخر تاعه قبل ما يلعب. سامحوني خاوتي برك، هنايا راه نعقب على الكلام هذا اللي قالوا لي، كنت نستنى في هذه النقطة بعد. صافي انت قلت لي الشخصية والحماس، يعني احنا محتاجين مدرب يكون عنده صفة قيادية. بارك الله فيك. الصفة القيادية اللي كانت عند بالماضي. donc انا مانيش لازم نقول بالماضي لازم يكون ولا خلاص اللي فات فات. انا فاهمك. قصدي كي تشوف انت احمد حسام حسن دركا le dernier match اللي لعبوه كي يربحوا خرج يبكي، راني قاعد نتخيل فيه في les vestiaires في الغرفة تبديل الملابس كيفاش يحفز اللاعبين، يقول لك ادخل تلعب راك en direct في مصر القاهرة، ادخل تلعب راك 100 مليون تستنى فيك. est-ce que بيتكوفيتش عنده تصريحات كيما هذه تحفيزيه تخيل سيناريو est-ce que يقدر يكون؟ هذه هي دروك، هي شوف ما كانش ماشي كاع المدربين عندهم كاع العوامل. كاين اللي سر النجاح تاعه الخطاب تاعه، كاين اللي سر النجاح تاعه tactique تاعه، وكاين اللي سر النجاح تاعه يعرف كيفاه يديريجي اللاعبين تاعه. هو بالماضي كان مليح، تقد تقول في واحد les périodes كان مليح في كاع les côtés. اخو بصح دقيقة امين، دوكا بالماضي on a dépassé بالماضي. خلاص بالماضي. خلاص بالماضي. نهضروا على بيتكوفيتش، نهضروا على بيتكوفيتش. بالماضي وقت وجاز عليه ونجح وين لازم ينجح وفشل وين فشل، وفشل même في النتائج فشل، ودوكا رحنا لمشروع اخر نقيموا المشروع جديد. دوك بالماضي صايب، بالماضي خلاص. نهضروا على بيتكوفيتش. بيتكوفيتش هذا هو نقطة الضعف تاعه تبان لي، plus ما يعرفش يستغل les rôles bien sûr تاع. يا ما نقول لكم انا زوج كلمات في هذا ال sujet، روحي يا شكوبتي ولا نقول لكم زوج كلمات، نقول لكم رايي بكل صراحة. لازم نعطيكم رايي مادام على بالي بلي موضوع الساعة هذا. احنا عندنا اشكال، احنا عندنا اشكال، وكي نقول احنا نقول لكم انا الاول منكم. احنا عندنا اشكالية normalement هاد discours ما نعاودوش كاع نجبدوه. والله لا. بالماضي ما وين نجح نجح، وين فشل فشل، وصاي صرات امور ما صراتش امور ديك حاجة اخرى. بصح حنا عندنا اشكال هنا، من حنا العلاقة هي المفروض تكون la relation بين جمهور ومنتخب، بين جمهور ومدرب، ما تكونش ما عندها ما تكونش علاقة ابوه. جمهور ومدرب كاين علاقة نتائج، راك تلعب ودرت résultat مليح، الجمهور يشجع المدرب هذاك، راحت النتائج وراحت les résultats خلاص، ماشي عادي بصح صاي نجيو لحاجة اخرى. ما تكره، اصبر يوسف، ما تكره entraîneur، ما تحب entraîneur، بصح حنا le problème le cas تاعنا différent، حنا الحالة تاعنا différent. بوك بالك تقول لي يا خو نتفاهم انا هذا الامر، بالك تقول لي بالماضي دار انجاز تاريخي، وهذه صح، تقول انجاز تاريخي تاع Coupe d'Afrique، وحنا الجزائر jamais دينا Coupe d'Afrique، ربط عند الناس وما ماشي غير Coupe d'Afrique. les déclarations تاع بالماضي والتصريحات تاع بالماضي بالك hors football الناس ثاني تعلقت به. بصح انا هنا لازم نديباسيو يا خو هاد الحالة صاي، ونعاودو نولوا بالماضي. دوكا رانا بيتا شحال رانا ماشيين، عاودوا. تحس كي تهضر في هذا ال sujet تحسه sujet حساس، شو راك تهضر على مانيش عارف. كرة قدم مربوطة بالنتائج، نبغوا ولا نكرهوا مربوطة بالنتائج، هي دايرة كرة القدم. امين امين، مربوطة الفعل، لانه هو قال لك ابوه، انا نقول لك عبودية يا اخو، parce que علاش؟ شوية واعرة هذه. لا لا، انا نهضر direct يا اخو، الله يسهل. انا كان كاع تولي contre الله يسهل، parce que يا اخو الله غالب كاين ناس دوكا شايفين غير Coupe d'Afrique ونساو les années هادو. كاين اللي يهضر بالون كيما ال coach، خلينا بصح نهضر لك يا اخو، بنادم مريح في حجره ما تبدل والو في حياته، مريح يسب. دوك حنا كان نكريتيكيو بالماضي حنولوا par rapport ليهم مع ال fédération هذه، نكريتيكيو ال fédération هذه حنولوا côté هذاك، donc تولي تخاف من قول الحق. امين، فهمت علاش بانت لك؟ راني فاهمك، هذا ال sujet vrai حساس وبزاف الناس تيفيتي. والو يا اخو، ما ديرش على ردة فعل بنادم خاطيه كرة القدم ولا بنادم اما simple يا خو. انا دوكا هضرت لهم على déclarations تاع les anciens joueurs، قلت لهم بلي ça se fait pas. سليماني انت تعيط في التليفون باش تروح تلعب Coupe d'Arabe normal، وكي يكونوا صحابك في compétition fermée تقول لا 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 ما تجياش وتروح beIN Sports ضربهم، ولا حبيبنا الاخر في كيف يوسف هذا تاع سليماني ماشي تاع سليماني. انا يا اخو انا ماني معاها 100%. اصبر، انا نقول لك مش الشخص الخطا يا احمد، مش الشخص الخطا. القول الحقيقة عندما تستعمل كسلاح انا ضدها. هذا واش انا حبيت نقصد. دوك انت قبل واحد قبل ما دا compétition كان يقول لهم خلوهم يخدموا، غير بدات compétition كاش ما ضربوكم جهة تعاود تقلب يا خو. انا نقول لك يا خو كي تكون في les vestiaires احمد، دوك انا وياك انا في vestiaire وحده، ومن بعد نلقاك انت مريح تضرب فينا في بلاطو وضرب في l'entraîneur وما كاش هوية، واش شايفها رايحة يا ماشي كيف كيف. ما ضربكش يا خو، هضر des vérités، انا راني معاها ولا غير بصراحة ما ضربهمش، هضر حقائق او يحلل يكذب. الهوية احمد عطاو له الميكرو راح دخل دوكا يلبس ثوب المحلل. راني فاهم يوسف، راني فاهم يوسف، راني ما والو. شوف باش اني فاهموا فاهمكم. يوسف، بصح انا مانيش نشوف فيه يضربهم. انا انا contre مصطلح الهوية خاوتي بركة. اني فاهم، انا يوسف راه يهضر على la façon، اني فاهمك la façon. عادي، انا je suis يوسف. pour، راني معاه. انا واش قال كاع راني معاه 1000% سليمانيه. وكان طبقها اسود وكان راك ضد طبقها. التصريح ولا ضد التوقيت؟ لا يوسف تراك التوقيت لا ضد التصريح التصريح، ولا ما ضد كان لا التوقيت؟ التوقيت يا اخو، هو على التوقيت يوسف. يا خو باينة يوسف بلي يهضر على التوقيت وعلى على التوقيت. الجهة اللي قالت هذا. تصريح ليش انا؟ راني مع احمد انا. يا ودي تصريح ليش؟ التصريح والتوقيت في زوج، انا يا اخو ما انا في ما زوج غلطش راني ما معاه. غلطش ما غلطش. يا ودي تصريح ماشي ليش كاع. بالشخص الخطا. فهموا خوتي، انا مانيش ضد التصريح، تصريح يقولوا اي واحد راني معاه، بصح يا خو تجي انت وتروح في بلاطو واحد اخر وين في فترة من الفترات ما كنتش قادر تقول هذه الكلمات، donc l'entraîneur هذا فينا لك la carrière تاعك كي كنت في l'équipe nationale حبيت تزيد كش ما تضرب les pénaltys شوية تسترزق على روحك، ما قدرتش تماركي خويا، ما ضربش l'équipe nationale هما في يوسف مع احتراماتي والله العظيم اني ضدك في هذه الفكرة. ما تقدش تهاجم، ما تقدش تدخل قول لي في لا النية تاعك. قول لي على اني ضدك يا اخو. parce que المنتخب وتاعيش. لا ماشي على هذيك اخو، ما نروحش للشخصانه. انا سليماني بارك الله نشوفو فيك. comme buteur، comme buteur historique، شغل ما نروحش. انا سليماني هداف تاريخي للمنتخب، تمد البلاد هذه وماركا. خلينا من الاخر لعب سليماني يا اخو باش انا نهضروا شعبويه. لو كان ارجع كاش باش اسمع نحكي اسمع ال message. اسمع، دوك نحط يدي في المصحف، لو كان جا entraîneur يا خو، كان جا جمال ولا ما يهضرش الهضرة هذه. وكاين عباد ماشي غير اسلام يا خو، ماشي باش ما نطيحش على اسلام، ماشي غير اسلام. ما نحاسبش بنادم. اسمع. والله يا يوسف، والله يا يوسف، ها. ما نحاسبش بنادم بلوكان، والله ما نحاسبه بلوكان. لو كان جا هادي اهدر الصح في الوقت الصح راني معاه. لما تنحي الهوية الله اعلم. تنحي الهوية ما المنتخب نحاش الهوية، ما دار تحليل عادي جدا. منتخب من دون هوية واش معناتها؟ وصح واش هدر، ماشي تقدر تقول منتخب لا مدرب تاعو او يوظف لاعبين بخصائص ضعيفة غير مناسبة لافكاره، هذاك التوظيف تاعو خلى المنتخب يا خو بعيد عن يخرج الهوية. ماجر، انا ما حبيتكمش تفهموا، يخرج ماجر دوك احمد، يخرج ماجر اسطورة من اساطير المنتخب هكا normal هادي يضرب حاجة كانت في les vestiaires بالك في دير شو ال vote اسحاق، دير ال vote. ولا يخرج واحد اخر خاوتي، ولا يخرج واحد اخر يهضرها كيف كيف، ماشي كيف كيف. انا نقول لك انا اللي تحدث يقدر ياثر على اللاعبين، parce que انت هضرها احمد، انا هضرتها يا اخو، هضرناها في ال live مول الماتش. يوسف. الحقيقة باينة. يوسف، لا، معليش نقول لك زوج كلمات. تفضل. شوف، ما ناخذوهاش ال déclaration تاع سليماني. سليماني ما قعدش قعد و déclara هكذا في moment تاع زعما من رايو. سليماني راهو هدر، راهو في استوديو، في لازم يبدي الراي نتاعو، لازم يمد التحاليل نتاعو الفنية. كي قال باللي ما كانش هوية، راهو ما قالش باللي ما كانش وطنية، هو ما نزعش الوطنية من الفريق، راهو قال وهويه c'est que دير يهضر على إسحاق. اسلوب لعب. راني ندير. نعم. فريق من دون هوية كوس، يعني قاطعتك. هوية يعني الهوية راهو صدر il faut pas احنا راني درت. نعرفك راني معايا ولا درت. مش معايا احمد؟ هو راني معاك. هو كي قال باللي فريق درت بدون فوق. هوية قصده درت يهضر على صندوق. اسلوب لعب، نظام لعب، ما هوش زعما كي ما كانش هوية que انه فريق بدون وطنية ولا زعما non non non، اسلوب يهضر على الاساليب اللعب، صافي راهو مازال يهضر على الجانب الفني، ما خرجش خرجه كبيرة وجاب يا ربي انا نشوف فيها هكا وما نعرف. يا اخو انا قلت لك انا ضد انه اسطورة وهداف تاريخي المنتخب يقولها، وثاني كي كان في les vestiaires مع نفس الجيل، لو كان تبدل الجيل والله ما عندي مشكل. يا يوسف هدر الحقيقة. لا لا، السلام عليكم. دقيقة فيصل، دقيقة فيصل، ومانيش سامع بالاتحاديه تاعكم خوتي، بين قوسين بها برائتها بين قوسين les commentaires. اخو على بالنا بليك تهضر في رايك يوسف، حتى تغمض على بالنا بلي رايك وقت يبقى تهضر رايك فيها. يوسف، يبقى راي وحتى محترم. على بالنا رايك. بلي رايك، على بالنا بلي ماشي قواص انت يا انا ماني contre ك، بصح ماني contre ك 1000% في واش راك تحكي. لا يوسف، les déclarations اللي دارهم مهدي الحسن. شوف شوف يا اخو، شوف شوف، اسمح لي. معاهم. اسمح لي، اسمح لي فيصل. ال live معاهم مهدي الحسن هو وجمال واسلام. او يهضر عليهم كاع. اسمح لي اسمح لي. درتهم اسمح كاع لي. في شكاره واحدة. انا نقدر نكون contre ك au cas où في حال ما اذا اللاعب هاجم بشكل شخصي، زعما بارك الله انتقاد فيك. شخصي. voilà. وانا نكون معاك، بصح السيد هضر فني. انا لو كان نهضر العكس، انا لو كان نهضر العكس ما يعجبنيش، والله ما يعجبني. انا واش هضر، والله هو هضر العكس سليماني غير ما يعجبنيش. هضر الصح وهضر الواقع يا خلاص. مالا شوف، ما كان عنده هجوم شخصي. انت راك تقول لي المجموعه. يا اخو اسمح لي يوسف، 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 انا على بالي بلي انت ماشي قواس. اسمح لي باش ندير معك débat، خليني نهضر. ولا روح تحب، تفضل اهضر، روح اتفضل يوسف. التوقيت انا ماشي، لا لا، بين قوسين التوقيت. معليش باش لا قدر الله تيليمينينا خوتي، لا قدر الله تيليمينينا وقالها يا اخو عادي، اي طفرت راح كل صح en pendant tournoi fermé. انا joueur في l'équipe nationale تسمع باللي l'équipe تاعي من هاوية تكون كارثه. اسحاق نحي الميكرو. قلت لك كي تسمع انت هذه الهضرة يا اخو هبط لك ال moral comme joueur. ما باليش اذا معايا ولا لا. لا انا على جال كي انا نقول لك راي يوسف، اسمع لي، اسمع لي نقول لك رايي يا اخو، اسمع لي نقول لك رايي. وقتاش نمشي معك انا؟ لو كان يشكك في المجموعة ولا يدير هجوم شخصي كيما موالفين نشوفوا في les plateaux تاعنا، باش ما نروحوش بعيد، فلان موش قادر يجري وفلان هذاك، oui يطاكيه personnel. بصح هو واش هضر؟ هضر نقد فني بلي l'équipe nationale. يا خو كي نقول لك هوية ماشي طيحت لك، اسف خوتنا، كي نقول لك ما عندكش هوية ça veut pas dire معناتها انت راك حاب تخرج بالكرة من الارض وماكش تقدر تخرج بها من الارض. ما عندكش هوية معناتها راك توظف في لاعبين وتمد لهم ادوار ما تناسبش الادوار اللي توظف فيها. ما عندكش هوية معناتها مازال ما استقريتش على مجموعة معينة من اللاعبين بخصائص معينة تروح بعيد. ما عندكش هوية معناتها راك تلعب كما لعبت مع نيجيريا، بنفس الفشل اللي فشلت به مع نيجيريا راك تعاودوا deuxième. ما عندكش هوية عادي، techniquement pas plus. هضر تكنيك، بقى خليها في ال cadre technique وراه انا باش يهضر تكنيك. ما عندكش هويه، ما الله يحفظكم خوتنا، ما عندكش هوية ça veut pas dire خسر له، ما خسرلوش، هضر له. هي ما هاجموش بشكل شخصي. نشوفوها. انا راني معاك، راني معاه عادي جدا. هوية لعب، انا مازالوا في ال carré تاع ال football عادي. بارك الله فيك.